إذا صارت عند الطفل التهابات تنفسية أو التهابات الصدر، يعني التهابات ذات الرئة، التهاب القصبات، مو القياس أنه تروح القحة رأسا. طبعا إحنا راح نشخص المرض عن طريق يعني مساعدة الطبيب يشخص المرض عن طريق أشعة أو فحص سريري، ونقرر أنه التهاب رئة أو التهاب قصبات يعني التهاب صدر. من ياخذ العلاج الطفل، احنا ما راح نقيس تشافي الطفل على انه راحت القحة، لانه القحة منعكس يصير عند الطفل حتى بعد التشافي، ممكن يستمر شوية وراء التشافي، ولكن علامات التشافي عند الطفل اللي بذات الرئة او التهاب قصبات حاد هي اختفاء الحرارة، يرجع نشط من جديد وترجع شهيته شوية شوية من جديد. أما القحة فممكن تطول أسبوع أو أكثر بعد التشافي.